السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. اليوم غادا نشارك معكم مشتريات اللي خديت لوليداتي، وقبل غادا نجيب لكم دويره في LC Waikiki. شوفوا العروض والتخفيضات والجديد بخصوص ملابس الاطفال. الصراحة دايرين des promos اللي واعرين بزاف وجايبين حويجات جدادين، qualité ديالهم واعرة وبثمن اللي مناسب. وبالمناسبة كنشكر كل وحده فيكم تبعاني وخدت من وقتها وخلات لي commentaire زوين في حقي، شكرا لك حبيبتي بزاف. وبالنسبة للناس اللي عاد شافوا قناتي او تصادفوا معها، مرحبا بكم والف الف الف مرحبا. هذه قناتي وقناتكم بطبيعة الحال، نتوما عائلتي الثانية. ما تنساوش تفعلوا خاصية زر الجرس الى عجبكم المحتوى من طبيعة الحال، وتخليوا لي تعليق اللي يكون محفز و like الفيديو الى عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في نهاية la vidéo باش نشارك معاكم الحويجات اللي خديت لوليداتي، ونشارك معاكم حتى الاثمنه ديال كل حاجة. من بعد ما رجعت للدار البنات بدلت عليا الحوايج، لبست بيجامتي ديال الدار باش هكا نشارك معكم الحويجات اللي خديت وانا مرتاحة. اول حاجة البنات غنشارك معكم الحويجات اللي خديت لولدي الكبير. خديت ليه هاد جاكيت هادي غزاله في ال gris. كيف كتشوفوا معايا. style ديالها زوين sport، عجبتني بزاف. وكان فيها اللون، كان فيها هذا اللون هو وال grenat. ولدي عجبو هذا اللون وحتى انا عجبني هذا اللون، خليت ليه الاختيار هو من طبيعة الحال. كان الثمن ديالها 449 درهم، وفي la promo خديناها ب 329 درهم. عرفتوا البنات سخيخنه سخيخنه بزاف، غزاله مبطنه مزيان وال qualité ديالها واعرة. وخديت لي هذا ال brodequin هذا اللي في الخزي au noir، حتى هو سخيخنا البنات، زوين الشكل ديالو صحيح. المهم هو انه صحيح، والثمن حتى هو ديالو كان مناسب، كان ب 239 درهم. هذا البنات ولدي هو اللي عجبو ومشى ليه direct اختارو، صافي عجبني حتى انايا، ما تجيوش عليه هنايا راه مقلوب. جا ولدي قلبو داكشي وخلاه ليا مقلوب، صافي خديت ليه هاد السريويل هذا في ال noir كيف كتشوفوا. خديت ليها غير سريويل واحد بحكم انني يلاه كنت خديت ليه سريولات ديال الجين، الثمن ديالو 149 درهم. كيف قلت لكم البنات راه دايرين تخفيضات غزاله بزاف. هاد ال body هذا هو اللي كان الثمن ديالو طالع شوية ب 299 درهم، ولكن راه ال qualité ديالو خطيرة البنات، وكانوا فيه اللوينات. انا عجبني هاد اللوين هذا باش هكا يلبسو مع السريويل والجاكيت اللي خديت ليه في ال gris، جاو مواتين. بالنسبة لهاد ال body هذا خداه ولدي هو اللي عجبو وخديتو ليه كيف كتشوفوا معايا ديال ميكي. هاد الشكل كيعجب الدراري الصغار، خديتو ليه في la promo 149 درهم. الصراحة حتى هو سخيخن وزوين. صافي هادو هما الحويجات اللي خديت لولدي الكبير كيف كتشوفوا معايا. خديت ليه حتى تقشرات للدار، عنده تقشرات هكا ديال على برا ولكن ديال الدار كانوا خاصينو، خديتهم ليه كيف كتشوفوا معايا سخيخنين وطالعين يصلحوا لهاد البرد. الثمن ديالهم كان 99 درهم في la promo. 5 ديال ال pièces كيف كتشوفوا معايا، 5 اللوينات. صافي هادو هما المشتريات اللي خديت لولدي الكبير، وندوز معاكم المشتريات اللي خديت لولدي الصغير. خديت ليه هاد جوج سريولات سخيخنين الصراحة زوينين عمليين، بجوج بهم 129 درهم، فيهم الخزي وفيهم ال gris. هاد جوج لوينات كيف كتشوفوا معايا. هادو البنات تقدروا تلبسوهم هكا للدراري الصغار في الدار او اللي يخرجوا بهم، كيجيو زوينين حتى للخروج. وخديت لي هاد la chemise هادي اللي عجبتني بزاف، الثمن ديالها 99 درهم، راه سخيخنه الثوب ديالها زوين. ما خديت ليش سريولات حيت عنده سريولات مؤخرا خديتهم ليه ديال الخروج. وخديت ليه هذا ال body هذا اللي حتى هو سخيخن، في حال كان البرد لبسوا ليه من فوق هاد la chemise، الصراحة راه جا غزال فوق منها. ونقدر نلبسو ليه مع هاد السريويل اللي خديت في ال gris، غتجي اللبسه زوينة. وهاد ال body هذا فيه الخزيزي، غنلبسو ليه مع السروال الخزي، الثمن ديالو 139 درهم، وحتى هو سخيخنا البنات. وبالنسبة للفوق لهاد الجاكيت الفوقانيه خديتها ليه خفيفة ولكن راه سخونة من الداخل، ما بغيتش ناخذ ليه شي حاجة اللي تكون غليظة تعنفجو، غيكون لابس مزيان ويلبس هادي من الفوق. خديت ليه هاد الشكل هذا اللي حمقني كيف كتشوفوا معايا، واللوين ديالها غزال يمشي ليا مع هاد جوج لبيسات. راكم عارفين الدراري الصغار كيخصنا ناخذ لهم شي حاجة اللي تكون مريحه، يكونوا مرتاحين فيها ما يتعنفجوش. حتى هو من طبيعة الحال خديت ليه التقشرات كيف كتشوفوا غزالين بهذوك les détails، هادو خديتهم كببرين شوية وخديت ليه وحدين اخرين في القياس ديالو. حمقوني البنات هاد اللوينات هادو. حتى هما كانوا في ال promotion، كانوا مهبطين فيهم، وخديت لي هاد الشكيلات هادو حتى هما اللي زوينين. راكم عارفين الدراري الصغار راه دغيا تيوسخوا حويجاتهم. وخديت لي هاد البانطوفه هكا نلبسها ليه في الدار، زوينة وسخونه، والثمن ديالها كان مناسب بزاف. صافي هادو هما الحويجات اللي خديت لولدي الصغير. غندوز معكم نوريكم الحويجات اللي خديت لبنتي الكبيده البنية ديالي. عندي جوج وليدات، بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش، اللي جداد عندي في القناة، عندي جوج وليدات وعندي بنيته هي الكبيرة في خواتاتها. هاد ال manteau هذا كيف كتشوفوا معايا كان من الاختيار ديالها، عجبها بزاف الصراحة. ال manteau غزال وسخيخن، كان الثمن ديالو 499 درهم. في هاد ال fourrure هذا من القوب والكميمات والجيوبه. الصراحة ال manteau سخون وكيجي شوية كيجي هابط، ما كيجيش عند السمطه زعما حدو قدو، كيجي شوية هابط على الباسه. صافي خدات معاه هاد ال brodequin هذا اللي حتى هو في نفس la couleur ديال ال manteau، سخيخن حتى هو مزيان و la qualité ديالو صحيحه وزوينه. الثمن ديالو 299 درهم. كيف كتشوفوا معايا هاد اللبسه هادي خدات معاها les bas هكا اللي تلبسها معاهم، غنشاركها معكم حتى هي ان شاء الله. وخدت هاد ال body هذا اللي حتى هو من الاختيار ديالها، عجبها وسخيخن زوين، والثمن ديالو حتى هو كان مناسب 129 درهم. كيف كتشوفوا معايا هاد ال body هذا البنات خديت ليها ليه سروال ديال القطيفه في ال noir، حتى هو الثوب ديالو سخون، جاها زوين مع ال body اللي اختارات، فيه جيوبه والثوب رطيطب، الثمن ديالو 179 درهم. وهذه هي اللبسه الثانية. وخديت ليها هذا ال body هذا، الشكل ديالو حتى هو زوين والثوب ديالو سخون، كان في ال promotion حتى هو ناقص. هذا البنات حتى هو كيجي شوية هابط على ال bassin، فخديت ليها معاه واحد الكولون اللي غزال. الثمن ديال هذا ال body 119 درهم. وهذا هو الكولون اللي خديت ليها معاه، الشكل ديالو زوين كيجي لاصق الصراحة غزال، كيجي زوين في اللبسه. الثمن ديالو 109 دراهم في la promo، جاها زوين مع ال body. وبالنسبة لهاد اللبسه هادي اللي بالكولون غادا تلبس من فوقها هاد ال fourrure هذا اللي في ال blanc cassé، حتى هو كان الثمن ديالو مناسب بزاف 179 درهم، عجبها بزاف فخداتو. صراحة هاد اللبسه الثالثة جاتها غزاله كتحمق، كاع هاد اللبسات جاوها فنين. وخديت ليها كيف كتشوفوا معايا حتى هي الملابس الداخلية. وتقشرات. وهذه هي les bas اللي غادا تلبس مع ال manteau ان شاء الله. ال brodequin كيف كتشوفوا راه جا اللوين ديالها مواتي مع ال manteau وال brodequin. بالنسبة لبنات ال manteau و les bas وال brodequins، غادا تلبس معاهم واحد la jupe عندها في ال noir ديال الجلد قصيصره، كتجي زوينة في اللبسه، حتى هي غتجيها مع ديك اللبسه مزيانه. وخديت ليها حتى هي هاد التقيشرات ب79 درهم. بالنسبة للثمن ديال هاد الملابس الداخلية 69 درهم. وكانوا هادو هما الحويجات اللي خديت لبنتي. نتمنى la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا هكا من هاد la promo اللي دايرين في LC Waikiki في الحويجات. الصراحة حويجات فنين و qualité واعر، والاهم ان الاثمنه كانت مناسبه. وهنا الاحبة ديالي غنقول لكم تصبحوا على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye عليكم.